اهلا بحضراتكم. احنا كده بنستكمل الحلقات الخاصه بالريسيرش ديزاين، وبنتكلم النهارده في الحلقه دي على الريسيرش ديزاين اليمنتس. الريسيرش ديزاين اليمنتس هتتكلم على اختيارك ايه من البيربس اوف ذا ريسيرش ديزاين، وهيكون عندنا الثلاثه الكبار اللي اتفقنا عليهم: exploratory، descriptive، واكسبلاناتوري او hypothesis testing. وعندنا التايبس اوف انفستيجيشنز اللي اتفقنا عليها في الحلقه اللي فاتت، بتتكلم على الاستاتستيكال analysis، سواء كان descriptive statistics، correlational، inferential، واللي هي بتقيس الريليشن والاماونت والدايركشن. وعندنا المالتي فاريت اللي هو بيقيس بالدرجه الاولى الكوز اند افكت والسيجنيفيكانس. طيب، بنسال بقى مين يقيس ايه؟ خلي بالك ان الاكسبلوراتوري انت كنت بتدور على ايه بالدرجه الاولى؟ بتدور على ايه؟ على ريليشنز. فبالتالي الديسكريبتيف statistics مش كافيه. الديسكريبتيف statistics هتساعدك انك تفهم الحد الادنى من الاختصار والفهم للارقام، انما الاكسبلوراتوري محتاج تعمل معاها اكتر correlational او inferential analysis، لانه العلاقه هنا اللي انت عايز تدور عليها وتطلع بيها من الاكسبلوراتوري ريسيرش ديزاين بيربس يتم اكتشافها وفحصها وتست ليها باستخدام الانفرنشال او correlational analysis. طيب الديسكريبتيف برضو الحقيقه مش هتقدر تطلع نتيجه من الديسكريبتيف statistics، وبالتالي برضو مش عايزين نلخبط ما بين الاثنين، ما بين الديسكريبتيف statistics والديسكريبتيف ريسيرش ديزاين. الديسكريبتيف ريسيرش ديزاين بيدور بالدرجه الاولى على الاماونت والدايركشن. الاماونت والدايركشن هنا مش هيقدر يطلعهم لك الديسكريبتيف statistics، انما هتستخدمه عشان تقدر تضمن ان في مختصر يفهمك طبيعه الداتا عامله ازاي، انما مضطر تروح تعمل او لازم تروح تعمل correlational analysis inferential عشان تقيس الاماونت والدايركشن. طيب الاكسبلاناتوري برضه هتبدا بالديسكريبتيف statistics، انما لازم تدرس او تفحص الداتا بتاعتك باستخدام المالتي فاريت، لانه المالتي فاريت هيساعدك تفهم الكوز ان افكت او السيجنيفيكانس. وبالتالي بنقول خلي بالك النقط الاسهم اللي منقطه او الدوتد بالاخضر دي بتقول ان الديسكريبتيف statistics هو جزء اساسي هتعمله بعد جمع الداتا، بعد الداتا كولكشن، في اول شابتر او يمكن شابتر مستقل للاناليسز اللي هو بيختصر ويقول لنا مختصر الداتا شكلها عامل ازاي. انما الاكسبلوراتوري لازم اعمل له كورليشنال انفرنشال عشان اقدر اقيس الاماونت والدايركشن اللي هي متطلب اساسي واوت كم اساسي في الاكسبلوراتوري ريسيرش ديزاين، وهم نفسهم برضو هستخدمهم مع الديسكريبتيف. طب ايه الفرق هنا؟ الفرق ان الاماونت والدايركشن اللي هتطلع لك في الاكسبلوراتوري مش هتقول ان انا لقيت اماونت ودايركشن، هتقول بس انا اخدت منها مؤشر انه there is a relation. انما مع الديسكريبتيف لا، مع الديسكريبتيف بتقدر تقول ان انا لقيت الاماونت والدايركشن، وغالبا هيطلع مؤشر للسيجنيفيكانس، انما مش هو ده اللي هنقدر نعتمد عليه. وهنكوندكت الاستادي اللي بعدها اللي اسمها اكسبلاناتوري، اللي بتقدر تقول لنا يا ترى في كوز ان افكت ولا لا. والاناليسز اللي انسب ليها هو المالتي فاريت، لان المالتي فاريت ادواته بتبحث بالدرجه الاولى الكوز ان افكت او بتقيس السيجنيفيكانس. طب هل يا ترى ممكن مع الاكسبلاناتوري ريسيرش ديزاين استخدم الكورليشنز؟ الحقيقه لا، لانه اقصى حاجه تقدر تديها لك الكورليشنز او الانفرنشال هي الاماونت والدايركشن. انما اللي تقدر تقول ان ممكن تستخدم معاه العكس، الديسكريبتيف statistics تستخدم معاها المالتي فاريت، بس ده مرهق يعني متعب وملوش ضروره، لانه المعادلات الخاصه بالمالتي فاريت الحقيقه بتنكلود ضمنها الكورليشنز والانفرنشال، وبالتالي ممكن للديسكريبتيف ريسيرش ديزاين تستخدم مباشره المالتي فاريت، بس بيبقى مرهق ومتعب ليك. اولا على مستوى الاعداد، انك محتاج الداتا دي تكون جاهزه معده بشكل يناسب الادوات دي اللي هي قد تتطلب جمع داتا اكبر بحجم اكبر. الحاجه التانيه انه الاوتكم اللي هيطلع هيبقى كومبريهنسيف ومعقد انك تقعد تشرحه وتتعامل معاه، وبالتالي الانسب انك تستخدم الكورليشن انفرنشال مع الديسكريبتيف، ومع الاكسبلاناتوري ريسيرش ديزاين تستخدم مالتي فاريت. طيب الاجزاء اللي بعد كده خاصه بايه؟ الاجزاء اللي بعد كده خاصه بمكونين مهمين قوي. المكون الاولاني اسمه التايب او الاماونت اوف كنترول، يعني هل يا ترى ناوي تتحكم في الفاريبلز بتاعتك ولا لا؟
طب يعني ايه اتحكم في الفاريبلز بتاعتي؟ التحكم في الفاريبلز بتاعتك له علاقة ب هتعمل ايه مع الفاريبلز اللي موجودة في الريسيرش ديزاين. فعندنا نوعين كبار، نوع اسمه كونترايفد ونوع اسمه نون كونترايفد. انا ممكن بس اعدل الشاشة لحضراتكم عشان تبقى اوضح شوية. يبقى عندنا مكونين جداد، مكون اسمه عندنا مكونين كبار اسمه to control or not to control او contrived non contrived زي ما هيظهر معانا في بعض الكتب. يعني ايه contrived يعني ايه controlled؟ اولا contrived هي كلمة controlled، فبالتالي non controlled non contrived هي حاجة واحدة، او contrived. ايه الفرق ما بينهم؟ الفرق ما بينهم بنقول ان انت كريسيرشر الانبوت الاساسي او الاختيار الاساسي، لو تراجعوا معايا الجزء اللي مكتوب باللون الاسود تحت ده literature review او problem definition، الاختيارين دول او المكونين دول من الريسيرش ديزاين elements اللي هو البيربس اوف ذا ريسيرش ديزاين والتايب اوف انفستيجيشن، كان شويه العنصر الاساسي اللي بيتحكم فيهم ويقرر تستخدمهم ولا لا كان الليترتشر ريفيو. يعني the major input and criteria to judge the purpose of the research design and the type of investigation is your literature review. However, for the further أو extra components of the research design elements هيبقى ال problem definition بتاعتك أو الواقع اللي عندك هو الحاكم، هو الكرايتيريا اللي بتقول لنا نعمل إيه. طيب إزاي؟ يعني إيه contrived يعني إيه non contrived؟ هاجي هنا في ال contrived non contrived وأقول إنه مثلا لو أنت بتعمل study على إزازة مية bottled water، فالبوتلد ووتر دي انت بتدرس الديبندنت فاريبل اللي اسمه ساتسفاكشن. الساتسفاكشن ده بيتحكم فيه ايه من الفاريبلز؟ تعالوا نتخيل كده من الليترشر، مثلا يعني البرايس، البليس، البروموشن، الديستريبيوشن، تيست، اماونت بتاعت الووتر، الباكجينج، مكونات كتير. هفترض ان هم 10 فاريبلز. طيب بنسألك هل حابب تغير اي حاجة في الفاريبلز دي؟ هل حابب تغير او تعمل اي نوع من انواع التغيير على الفاريبلز دي؟ فالريسيرشر بيقول طب ما انا مش عارف اغير ولا لا. بنقول لك طيب لو اول مره تكوندكت ساينتفك ريسيرش على الفاريبلز دي في الانفايرمنت بتاعتك، يبقى يفضل تبقى نون كونترايفد. ليه؟ لانه دي هنعتبرها كاول ساينتفك بيز لاين اساس كده ريسيرش نعتمد عليه في تغييرات اخرى هنعملها لاحقا. يعني خلينا نبدا ببيز لاين ساينتفك ريسيرش وبعدين نبقى نغير. طب لو عندك حد من زمايلك او ريسيرشرز اللي قريبين منك في المنطقه بتاعتك في الاريا في البلد دي عاملين نون كونترايفد ستادي قبل كده، يعني ما غيروش اي حاجه في الفاريبلز دي، قاسوا الساتسفاكشن بالفاريبلز دي كما هي، فبنقول خلاص يبقى ابدا انت اعمل كنترول. لو هتعمل كنترول معناه ان انت تقول لنا انهي فاريبلز هتتحكم فيها. فلو عندنا 10 فاريبلز، والله هنا بقى نيجي نتكلم على الاماونت اوف كنترول. لو الاماونت اوف كنترول زيرو يبقى انت كانك ناحيه النون كونترايفد يعني نون كنترولد، يعني مش هتتحكم في اي فاريبل من الفاريبلز بتاعتك ولسه بنعتبرها مينيمال. لو بدات تتحكم في 10 الى 20% تقريبا بحد اقصى من الفاريبلز بتاعتك بنسميها لسه مينيمال، بس طبعا هتبقى كونترايفد. ففي جزء من المينيمال اللي هو الزيرو ينتمي للنون كونترايفد، يعني الريسيرشر مش هيغير اي حاجه من الفاريبلز بتاعته، هيسيبها زي ما هي. مش بمعنى يشيل فاريبل ويضيف فاريبل، لا، لان انت عندك ريسيرش ديزاين الفاريبلز موجوده خلاص، انما هتغير في قيمه والفاليو والكونتريبيوشن بتاع كل فاريبل ولا لا؟ فده الزيرو لو لا. طب لو هتغير 1 2 من 10 فاريبلز، 10 20 من 10 فاريبلز، يبقى هنا هتبقى كونترايفد او كنترول. طب لو قررت تغير من 30 ل 50% من الفاريبلز اللي هم مثلا من 3 ل 5 من الفاريبلز ال10 بتاعتنا لازازه الميه دي، يبقى كونترايفد مودريت. طب لو ناوي تعمل تغيير كبير من 70 ل 100%، بنعتبر من 70 ل 100% دي حاجه اسمها فول مانيبيوليشن او اكسسيف مانيبيوليشن. يعني انت تقريبا هتغير شكل الشكل هنا مقصود بيه هتغير شكل الساتسفاكشن، هتغير حاله الساتسفاكشن كلها، هتغير ال10 فاريبلز او 7 الى 10 فاريبلز من اللي بيأثروا في الساتسفاكشن. وبالتالي احيانا قد ينتج عنها انك وانت بتعمل تيست للريسيرش ده تغير شكل المنتج، فبالتالي تغير حاله الساتسفاكشن. شكل هنا تاني يا جماعه مقصود بيها الامباكت اوف ذا 10 فاريبلز على الساتسفاكشن، فانت بتغير حاله الساتسفاكشن يعني. فبنقول هنا يفضل دي تعمل معاها ماركتنج كامبين
او ماركتنج اويرنس كامبين او بي ار كامبين، عشان توري الناس سواء كانت برودكت او سيرفيس ان انت صاحب المنتج ده لسه، لانه خلي بالك هنا المنتج هيبقى حصل له حاله من حالات الري انوفيشن الكامله. طيب اعمل ده فين؟ في عندنا مكون جديد من في الاليمنتس اسمه settings. يعني ايه settings؟ عندنا الحقيقه 3 بدايل. البديل الاولاني خلينا نعرضهم بالراحه. البديل الاولاني اسمه فيلد ستادي. يعني ايه فيلد ستادي؟ فيلد ستادي بنقول معناها ان انت كريسيرشر بتقول هنزل اجمع داتا من الفيلد. يعني ايه فيلد يا جماعه؟ فيلد يعني ذا ناتشرال انفايرمنت. ايه الناتشرال انفايرمنت؟ ايه البيئه الطبيعيه الفعليه دي؟ البيئه الانفايرمنت اللي موجود فيها الفاريبلز بتاعتك. فلو الفاريبلز بتاعتك حوالين الساتسفاكشن من البوتلد ووتر دي، وهي بتتشرب مثلا في المطاعم، يبقى في المطاعم. في مكان الناس بتعمل فيه فتنس واكسرسايز يبقى في المكان ده. في مكان بتدي فيه محاضرات يبقى في المكان ده. يبقى هتروح للفيلد اللي هو المكان الطبيعي اللي موجوده فيه الفاريبلز دي. طب study يعني ايه؟ يعني collecting data about the variables without any change. يعني بتاخد جمع للديتا من الفاريبلز في واقعها الطبيعي كما هي. ففيلد يعني الواقع الطبيعي، study يعني بتدرس بجمع ديتا بدون تغيير. وبالتالي لو بدأنا نفكر ونجمع الصورة ونربط الاليمنتس دي، نلينك الكومبوننتس مع بعضها، نقول لو انت فيلد ستادي ده معناه ان انت بتدرس من الواقع الطبيعي بدون تغيير، which means ان انت مينيمال الزيرو نون كونترايفد. وناخدها بالعكس، لو انت نون كونترايفد كاختيار ليك لانك اول مره تعمل ساينتفك ريسيرش على الفاريبلز بتاعتك اللي بتانفلونس الديبندنت، يبقى نون كونترايفد مينيمال زيرو كنترول فيلد ستادي. طيب لا انا عايز اعمل كنترول. يعني انا كان ممكن مثلا الاستادي بتاعتي ديسكريبتيف ريسيرش ديزاين، فهستخدم لها التايب اوف انفستيجيشن ديسكريبتيف statistics وكورليشنز، وانا دي مش اول استادي، دي تاني مره. وعندنا قبل كده نون كونترايفد ستادي، فالمره دي انا قررت اغير بعض الفاريبلز، وليكن الفاريبلز اللي هي مثلا من 2 او 3 4 5 من الفاريبلز. يبقى انت هنا في منطقه الكنترول، لان انت قررت تتحكم في الفاريبلز بتاعتك جزء او كل. طيب لما هي كنترول يعني هتغير بعض الفاريبلز. انهي بقى؟ مينيمال ولا مودريت ولا اكسسيف؟ حسب الفاريبلز. لو هتغير 1 او 2 من العشرة اللي هي حوالي 10 20% يبقى مينيمال. لو من 30 ل 50 3 ل 5 يبقى مودريت. طيب لما انا هغير في الفاريبلز وانت بتقول في حاجه اسمها فيلد ستادي، يبقى مش هتنفع الفيلد ستادي. ايه النوع التاني؟ النوع التاني اسمه فيلد اكسبيرمنت. يعني برضه هتنزل الفيلد الواقع الفعلي الطبيعي اللي فيه الفاريبلز بتتحرك وتشتغل، بس المره دي هتغير، هتعمل اكسبيرمنت، هتغير في قيم الفاريبلز. فممكن مثلا اقلل كميه الميه شويه لو ده فاريبل، او اغير جزء من الباكجينج واشوف راي الناس ايه واجمع تاني عن الساتسفاكشن. فانت هنا هتغير في الفاريبل وتجمع داتا، هتغير في الفاريبل وتجمع داتا. هنقول كم مره دلوقتي وايه انسب عدد مرات، بس اهم حاجه فيلد يعني البيئه الطبيعيه، اكسبيرمنت يعني بجمع اكتر من مره لاني بجرب تغييرات على الفاريبلز اللي اخترتها. طيب هنا في خوف، لان انا هنا كنت بجمع من البيئه الطبيعيه كما هي، المره دي بجمع من البيئه الطبيعيه بتغييرات. يعني انا لو قللت كميه الميه او زودت السعر هبقى بعمل ريسيرش صح، بس العميل الساتسفاكشن هينهار وزعل ومش هعرف ارجع ده تاني، فبقت irreversible، فبقت كارثه. فيبقى الريسيرش بينجح انه يقيس لنا ان الساتسفاكشن هيقع، بس الساتسفاكشن وقع ومش عارف ارجعه، فهنا لا ده دروباك خطير، تيك كير. فبنقول طب في بديل تاني اسمه لاب اكسبيرمنت. يعني ايه لاب؟ لابوراتوري. يعني ايه لابوراتوري؟ المختبر. يعني ايه المختبر؟ يعني بيئه تحاكي البيئه الطبيعيه. يعني ليست البيئه الطبيعيه اللي بيتحرك فيها الفاريبلز دايما، امال ايه؟ لا دي بيئه تشابهها. زي ايه مثلا؟ تعالوا نضرب امثله كتير يعني. لان انا برضو هنا عندي نفس الكلام اكسبيرمنت فهغير، بس المره دي مش بغير في البيئه الطبيعيه، فالاثر اللي موجود اثر ليميتد. فمعاني اللاب انه محدود، معاني اللاب انه يحاكي البيئه الطبيعيه. ومش مقصود هنا سامبل، المقصود بيها ان انا بجرب في اللاب بشكل يعكس الواقع الطبيعي عشان اطلع بعد كده او اشوف بعد كده هعمم الريزلتس دي ولا لا. فمثلا يعني لو بنتكلم على البني ادم الاول، البني ادم اجرب عليه ازاي؟ اللي هو الفيلد الطبيعي للامراض او جراثيم او بكتيريا او غيره، واجرب عليه يحصل له ضرر لا قدر الله، يموت او يحصل له دامج لواحده من
مكونات جسمه او يحصل له امباكت شديد على جسمه. طب نعمل ايه لوظائف جسمه ساعتها؟ هتبقى مشكلة. فنجرب على اقرب مختبر يحاكي البني ادم، بعض الحيوانات زي الفار او القرد مثلا اللي بتحاكي البني ادم بنسبة كبيرة، فنجرب عليها وبعد كده نبتدي نشوف هل حتى الاثر ده يعني ينفع يتطبق على البني ادم ولا لا. لو نفع نبتدي ننقله تجارب للبني ادم او ما شابه. طيب لو الكلام ده فيه ethical issue او legal issue، هنضطر نبعد عن الحيوان ونجرب بطريقة تانية، مثلا يعني التجارب نووية او ذرية او غيره. هنجربها فين؟ في الواقع الفعلي، يعني نرمي قنبلة على حد ونأذيه. طب دي في حالة حرب بس ودفاع عن النفس، امال هتعملها فين؟ تقول في البحر؟ لا، ده البحر والصحراء دي ده خلاص بدأنا نطلع من اللاب. انما اللاب هيبقى عندنا ايكويشن، الايكويشن دي بتقول لنا ال الانشطار ده خلف درجات حرارة قد كده وانتج موجات واشعه قد كده، وبالتالي احنا ما نقدرش نروح لمسافه ال 500 متر دي او ال 500 كيلو دي، لازم نروح ل 1000 او 2000 او 3000. طيب عرفت ده منين؟ من السوفت وير السيميليشن اللي بيعمل لي ده. كذلك في البيزنس والمانجمنت، هنبني مكان، هنبني كلاس روم وندعو للناس تيجي تحضر ونشرح لها ونشوف اثر ده عليهم ايه، وندعوهم مره تانية ونغير مره الداتا شو، نغير المحاضر، نغير الكونتنت، هنشوف بقى الفاريبلز بتاعتنا ايه ونبتدي نعمل كنترول عليها. طيب الاليمنت المهم التاني اللي باقي اسمه ايه؟ اسمه تايم هورايزن. يعني ايه تايم هورايزن؟ يعني الوقت اللي بتجمع فيه داتا. وعندنا هنا 3 مكونات اساسيه. ايه ال3 مكونات دي؟ اول مكون اسمه كروس سكشنال. يعني ايه كروس سكشنال؟ يعني بجمع الداتا مره واحده بس. المكون الثاني او البديل الثاني مالتيبل كروس سكشنال. يعني ايه مالتيبل كروس سكشنال؟ يعني بجمع الداتا اكتر من مره. المكون الثالث اسمه ايه؟ اسمه لونجتيودينال. يعني ايه لونجتيودينال؟ الحقيقه يعني يبدو احيانا للوهله الاولى بسرعه كده ان هم شبه بعض. هم شبه بعض، بس ايه الاختلاف الحقيقي اللي ما بينهم؟ الاثنين اهو مور ذان وانس، مور ذان وانس. مالتيبل كروس سكشنال الفرق الحقيقي ما بينه وما بين لونجتيودينال ان انا بجمع من ناس مختلفه. لونجيتيودينال بجمع من نفس الاشخاص. هقولها تاني اهو بالمثال الرقمي الصغير ده. مالتيبل كروس سكشنال جمع الداتا اكتر من مره من different respondents. الكلمه دي respondents. فبالتالي انت لو جمعت 3 مرات من 100 شخص، في كل مره 100 مختلفين، فانت جمعت من 300 شخص. انما في اللونجيتيودينال انت جمعت اكتر من مره من نفس الشخص او من نفس الاشخاص، فبالتالي هتبقى 3 مرات في 100، فانت جمعت فعليا من 100 شخص. 100 شخص بس. طب ايه فايدة دي وفايدة دي؟ المثال البسيط اللي يقرب الموضوع لاذهاننا انه كل ما كان البرودكت بتاعك او الفاريبلز بتاعتك او الكونتكست بتاعك في مالتيبل سيجمنتيشن عالية، يعني السيجمنتس اللي موجودة في الماركت اللي بتجمع داتا حوالين الموضوع ده، الداتا دي او السيجمنتس دي مقتربة من بعضها او متباينة مع بعضها نتيجة اختلافات في السيجمنتس، هتحتاج كل مرة تجمع من سيجمنت مختلفة. يعني ايه تجمع من سيجمنت مختلفة؟ يعني مثلا كل مرة اجيب 100 مختلفين من سيجمنت دي، من السيجمنت دي، من السيجمنت دي. وبالتالي قيمة المالتيبل كروس سكشنال مش بس مور ذان وانس، لا، ان انا جمعت من اشخاص مختلفين بحيث غطيت اغلب الماركت بليس بتاعي كله بالدايفرستي اوف سيجمنتس كلها. طيب بالنسبه لللونجيتيودينال انا جمعت هنا من سيجمنت واحده بس، السيجمنت دي هي الماجوريتي. يعني شايفين الشكل ده؟ مش الماينوريتي، دول هم الماجوريتي. يعني مثلا هنا ممكن منتج زي اليوجورت او الزبادي بياكلوه ناس كتير، سيجمنت المرضى، سيجمنت الناس الرياضيه اللي بتعمل فتنس، اللي عندها حموضه، الاطفال الصغيرين اللي بيحب الزبادي، الناس اللي بتصوم، الناس وهكذا. انما هنا لو بنتكلم مثلا عن نوع سنسيتيف شويه زي القهوه التركي او غيره، هيبقى اللونجيتيودنال الانسب عشان ده عنده اكسبيرينس عاليه قوي مع الفاريبلز. ممكن يبقى مثال تاني لويال او اكسبيرينسد كاستمر. اللويال والاكسبيرينسد كاستمر هنا مثلا حد بيستخدم السوفت وير او حد بيستخدم الاجهزه والكمبيوترز، يعني لو هو على درايه عاليه قوي بالفيتشرز والفاريبلز اللي بتشكل ساتسفاكشن من الجهاز، ده اولى انك تروح لونجيتيودينال وتستخدم معاه لونجيتيودينال تايم هورايزن عشان تقدر تعمل انعكاسه حقيقيه للاكسبيرينس او اللويالتي بتاعته او اليوزابيليتي العاليه بتاعته
للفاريبلز بتاعتك. وبالتالي لما تيجي حضرتك تشوف الاليمنتس دي كلها تبتدي تفكر بقى ازاي تانتجريت ده. انتجريت ازاي؟ يعني حضرتك كريسيرشر محتاج في كل اختيار من دول تختار لنا واحد وتقول لنا لماذا. فتقول انا البيربس اوف ذا ريسيرش ديزاين اكسبلوراتوري ولا ديسكريبتيف ولا اكسبلاناتوري، وايه السبب؟ السبب الليتريتشر وطبيعتها. فمثلا يعني لو انت اكسبلوراتوري اهو، خلينا اقول لكم المثال ده كده. لو انت اكسبلوراتوري كده اهو المثال ده descriptive. لو انت descriptive هتستخدم descriptive statistics و correlational analysis علشان تلاقي الاماونت والدايركشن. ويبدو ان انت عامل study قبل كده، فالاستادي اللي قبل كده او الستاديز اللي موجوده قبل كده كان contrived او non controlled، فانت هتكوندكت your own contrived controlled study على 3 ل 5 من الفاريبلز. طيب ينفع نروح فيلد ستادي بعد كده؟ لا ما ينفعش، لانه الفيلد ستادي معناها انك تجمع الداتا مره واحده بس، وكمان من غير ما تغير. وانت قررت هنا تغير تتحكم، وقررت من 3 ل 5 من 10 او من 30 ل 50 من 100%. فبالتالي انت البديل اللي عندك اما انه فيلد اكسبيرمنت او لاب اكسبيرمنت. الفيلد اكسبيرمنت او اللاب اكسبيرمنت هنا هيبقى اختيارك حسب الواقع او البروبلم او الكونتكست اللي انت فيه. لو مش هينفع تجمع من الفيلد لانك ممكن تضر الفيلد ده بانك بتعمل ساينتفك ريسيرش بس الامباكت يبقى نيجاتيف على الديبندنت فاريبل، يبقى اذا تروح لللاب. طيب اللاب اروح للمالتيبل كروس سكشن لونجيتيودينال؟ برضو it depends. هل هتقدر في اللاب تدعو الناس يبقى هم نفس الاشخاص كل مره؟ قد يكون صعب التعاقد والاتفاق وانك تضمن الكوميتمنت بتاعت الناس. طيب البديل انك تبقى مالتيبل كروس سكشنال، يعني كل مره هيجي لنا في اللاب ناس مختلفه، دي ممكن تبقى اسهل شويه. طيب ايه شكل ديزاين تاني ممكن يبقى عامل كده؟ اللي هو ده باللون الازرق مثلا، اللون الاحمر واللون الاصفر. فممكن مثلا لو هي exploratory study، وهتقول لنا ليه exploratory؟ عشان طبيعه الليترشر كذا. طيب انهي تايب اوف انفستيجيشن بالاحمر اهو يا جماعه، انهي تايب اوف انفستيجيشن؟ اللي هو مثلا descriptive statistics و correlation inferential. طيب بطبيعه الحال لانها exploratory فانا بس بشوف يا ترى في relation ولا لا، فمش عايزه كنترول، خلاص يبقى non contrived. non contrived يبقى مش هينفع غير انها تبقى المينيمال الزيرو فيلد ستادي، وهتستخدم معاها التايم هورايزن اللي هو الكروس سكشنال، جمع الداتا مره واحده بس. لو بالاصفر مثلا مثال اخر اللي هو السلكشن اللي بالاصفر ده descriptive research design descriptive statistics correlations، وهتستخدم مثلا contrived بس المره دي هعمل excessive full manipulation على الفاريبلز من 70 ل 100%. وبالتالي ممكن لان excessive manipulation صعب او خطر اروح للفيلد، هعملها في اللاب. وفي اللاب لانها excessive فانا عايز experienced او loyal او very يعني expert user او respondent على الفاريبلز بتاعتي، فاختار ان انا اثبت الناس. مجموع الحلقات دي كلها بيجمع لنا الجزء الخاص بانواع الفاريبلز، الثيوريتيكال فريم ورك والهايبوثيتيكال ستيتمنتس والريسيرش ديزاين بيربسز اللي هم الثلاثه الكبار، والتايبس اوف انفستيجيشن لادوات التحليل الاحصائي المناسبه لكل نوع، وبالتالي بقيه مكونات الريسيرش ديزاين اليمنتس. ويبقى بكده وصلنا ان عندنا وضوح لانهي طريقه من طرق الاغراض الريسيرش اللي استخدمها عشان ابتدي انتج ماي اون ريسيرش ديزاين المناسب اللي استخدمه مع الريسيرش بتاعي. بعد كده هيبقى عندنا مكونات اخرى ليها علاقه بازاي نقيس الفاريبل، وهيبقى عندنا حلقات عن الميجرمنت، هاو تو ميجر الفاريبل، سواء كانت quantitative variables او qualitative variables، وهنتكلم فيها اكتر على concept of operationalizations، وهنتكلم فيها على الميجرمنت سكيلز. شكرا لحضراتكم، نلتقي في الحلقات القادمة.